السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. معكم فيديو جديد ان شاء الله. كما تشوفوا هذا النهار ان شاء الله غادي نديروا صدر الدجاج. فايته درته معكم، ولكن هذه طريقه واحده اخرى اسهل. عندي تقريبا هنا كيلو الا ربع ديال الدجاج نقطع فيه هكا. عندي هنايا بيضه، عندي مطرد، عندي معلقه صغيره د الملحه، معلقه صغيره عامره ديال البزار، شويه ديال الزعتر تيكون اختياري، وهذا شويه د الكاري، تقريبا نص معلقه صغيره د الكاري. هذا الكاري تيبقى اختياري، انا تعجبني نديرو، تيعطي بحال طعم الشاورما، بحال تيجي بحال المذاق ديال الشاورما شويه. المهم الملحه والبزار هي اساسيه. اما التوابل الثانيه تقدروا تغيروها على حسب ذوقكم، تقدروا ديروا تحميره، شويه القزبور يابس، شويه ديال السودانيه الا بغيتو حار. المهم التوابل تبقى على اختياركم. غنشد بواطه غادي ندير فيها داك الفالي كامل او الفيلي، الدجاج فيلي. غادي ندير فيها العطريه اللي ملحه بزار، الزعتر، كاري، تقريبا معلقه صغيره ديال المطرد، عندي بيضه، صافي. هذا الشيء هو اللي غنحتاج فيه. كما قلنا العطريه كتبقى اختياريه، تقدروا تزيدوا تقدروا تنقصوا. المهم غنحركوه مزيان مزيان، وغادي نخليوه تقريبا نص ساعه، حيت هي انا مزروبه عليه. اما الا ما مزروبينش عليه من الاحسن بيتوه، كيجي زوين بزاف. بالنسبه للمغرب كاينه هذيك الصلصه ديال ستار، الصلصه ديال ستار اللي هي الصوص، ديك الصوص الحاره ديال ستار. الا عندكم حتى هي ديروا فيه شويه كتجي زوينه. صافي هكا تخلط. من بعد ما حركته مزيان مزيان، وكنحاول ان كل وحده بوحده نديرها هكا في هذيك لاصوص مزيان كما تتشوفوا. صافي دابا غادي نغطيه وغادي نخليه لمده نص ساعه حتى ساعه. من الاحسن تحطوه في الثلاجه. دابا معنا الدجاج اللي تبلنا، غادي نديروا ليه هذا البقسماط هو لا شابلو، سواء كان عندك مثلا كومير ولا شي حاجه كرميه وطحنيه، هو لا شابلو. هذا فيجيتار تيكون فيه شويه د العطريه. غادي نزيدوه هنا، هذا بارد، بغيتي تزيدي حار زيدي حار. تيكون هكا فيه توابل فيه كلشي، داكشي ما كنزيدوش الملحه بزاف حيت هذا فيه هذا اصلا مالح. الدجاج اللي تبلنا وحطيناه في الثلاجه شتي كي ولا. غادي نبداو نديرو. هو فيه اصلا البيض فيه كلشي، يعني ما تحتاجي ديري مازال حتى شي حاجه نتيا. الا ما درتيش ليه البيض من الاول غادي ديري تبصيل فيه البيض وتبصيل فيه هذا، كتغطيه مزيان بالفيجيتار وتبركي عليه بحال هكا، فهمتي؟ بحال كتقرصي باش يدخلوا هذاك من كل جهه. وهتبقاي بنفس الطريقه غاديه حتى تكملي كاع الكميه اللي عندك. صافي هكا تتكملي الكميه كامله. دابا غنبداو نطيبوه. الزيت سخنات مزيان، غنحاولوا البوطه ما نجهدوش ليها، واهم حاجه خويوه هكا من داك البقسماط والفيجيتار اللي فيه. الفيجيتار ما كنظن كاين في المغرب ديال الكنور، ما عرفت الصراحه بالضبط واش كاين ولا ما كاينش، ولكن كنظن ممكن تلقاوه. كما تشوفوا هي صافي تحمرات دغيا كيتحمر، ما كياخذش وقت نهائي. نبقاو واقفين كدا حتى دغيا كيطيب. حيت ما كنجهدوش البوطه باش ما يتحرقش من برا وغيبقى خضر من الداخل. نكملو هكا وحده وحده.
دابا غادي نديرو صوص الطحينه. صوص الطحينه تيجي مع الحوت، تيجي مع المشاوي، تيجي مع كل شيء. الطحينه هي السمسم، هو الزنجلان مطحون. ما عرفتش شنو اضافات شنو تيديروا فيه، ولكن حنا تنشريوه هكا. هذه عندي 2 معالق كبار ديال الطحينه، كنديروا معاها شويه د الملحه، هي راس معلقه د الملحه صغيره، وشويه د البزار وشويه د الكمون فقط لا غير. الا عندكم السودانيه بغيتو تزيدوها زيدوها، ما نقدرش نزيدها على ودي الدرهم. وعندي حبه وحده ديال الثومه صافي، ما نكثروش الثومه حيت ما تبانش فيها بزاف. وغنحتاجو نقيطه ديال الخل والماء سخون. غادي نضيفو العطريه وغنبقاو نضيفو الماء سخون ونحركو مزيان. غتلقاوها ما شاء الله غتبقى تزاد في 3 د المرات تقريبا. يعني واخا تشوفوا هذيك 2 معالق صغار ولا كبار قلال، ولكن غادي تضاعف الكميه. غنبقاو نزيدو في هاد المرحله. تقدروا تزيدوا التضامن بالسوس وما تكثروش الماء سخون. ما تخافوش منها الا جرات فاش تتحط في الثلاجه تتقال. صافي غادي نغطيوها ونحطوها في الثلاجه. ودابا غادي نديرو رز البصل او رز الصياديه، كل شنو تيقول ليه هنايا. مهم صراحه تيجي فن غزال بزاف، وتيجي اكثر مع انا تيعجبني وليداتي تعجبهم مع المشاوي او مع هكا الدجاج، صدر الدجاج فيلي. غنحتاجو في بصيله كبيره مشلضه، والرز على حساب الكميه، على حسب انت شحال بغيتي ديري. انا تقريبا هنا عندي 2 كيسان. صافي هاد الشيء هما المكونات اللي فيه: ملحه وبزار والزيت فقط لا غير، والماء سخون من طبيعه الحال. اول حاجه كنديروا القميله تسخن، ما يكونش فيها الماء نهائيا، ونضيفوا الزيت كنضيف واحد الكميه شويه كبيره. صافي الزيت سخنات. غادي نضيفو دابا البصله، غنقصوا البوطه باش البصله ما تحرقش، وغادي نبقاو نحركوا فيها حتى تدبل وتحمر. ماشي تدبل ما تبقاش صفرا، خصها ضروري تحمر. من بعد ما تحمرات لينا البصله غادي نديرو الرز من طبيعه الحال مغسول منقي. وغادي نبداو نحركوهم ونخليهم يتشحروا على خاطرهم. الرز ضروري خصو تقيسو الزيت كامله ويتحمر شويه باش ما يتعجنش. غادي نضيفو 2 معالق الملحه، 2 معالق عامرين، معالق صغار. وغادي نضيفو معلقه معمره ديال البزار. من بعد ما تحمر مزيان حتى غتشوفوا كاينين شي حبات لونهم تغير، شتي. غادي نضيفو الماء طايب، كنضيفو الجهد اللي غيغطي، شتي، الجهد اللي غيغطي الرز. الناس اللي كيبغيو كنور يضيفوه ماشي مشكل، تيجي زوين. صافي هنايا غنجهدو البوطه مزيان، وغادي نخليوه يطيب تينشف. غير يبدا الرز ينشف ديك الساعه نقصوا البوطه كالشميعه. ودابا سالينا وصفتنا ديال هذا النهار. كما تتشوفوا معايا هذا الرز تيجي غزال بزاف، تيجي حبه حبه ما شاء الله، ما تيتعجن ما حتى شي حاجه. وهاد الفالي او الفيلي ديال الدجاج كيجي معطر مزيان، تيجي متبل مزيان. وهاد الطبقه الاولانيه ما كتحيدش، حيت كتبقاي تبركي عليه هكا مزيان فاش تكوني تديريه في الطحين او فينو او فاش ما غديري. صافي درت انا 2 طبيصلات، الكميه ما درتهاش كامله، نصها تقريبا درتو في الفريغو كما هو. صوص الطحينه كنخليه انا خفيف شويه حيت الوليدات كيبغيو ياكلوه هكا مع الرز. الا بغيتي تقليه ما تزيديش ليه الماء بزاف. ومن الاحسن الا عندكم دانون زيدوا ليه دانون بالسوس، تيعطيه واحد المذاق كيزيد يزينها اكثر. وهي اصلا ما شاء الله تجي زوينه بزاف، خصوصا مع الحوت مع المشاوي. ايوا هذه وصفتنا ديال هذا النهار، تنتمنى تعجبكم ونتمنى تجربوها. ما تنسونيش من اللايك، ومع السلامه.